دم الأخوين ما هي؟ ولماذا يبحث عنها البعض؟ دم الأخوين هي شجرة تم تصنيفها على أنها أغرب شجرة في العالم وأجملها على الإطلاق، حيث إنها من أنواع الأشجار التي يطلق عليها الأشجار الضاربة من قديم الأزل. حيث أكد العلماء أن شجرة دم الأخوين قد ظهرت لأول مرة في الأرض منذ أكثر من 50 مليون سنة ماضية. دم الأخوين كانت تحتل مكانة خاصة عند الفراعنة، وتم التعرف على ذلك من خلال بعض الصور المنقوشة لها. أما عن أماكن وجودها فهي موجودة في دول حوض البحر الأبيض المتوسط، وكذلك يمتد انتشارها من الجزيرة العربية حتى جزيرة سقرطة في اليمن. وقد فرضت بعض الحماية المشددة عليها لتحاط بسياج وتكون محمية طبيعية، لأنها من الأشجار المعرضة للانقراض بسبب الرعي الجائر عليها. دم الأخوين وأسماؤها المتعددة عرفت بأكثر من اسم، منها دم الأخوين ودم الغزال وكذلك دم الثعبان، كما أطلق عليها البعض أيضا صمغ البلاط ودم التنين وعروق حمراء، وأطلق عليها أشخاص آخرون على مر الزمان دم التيس والشيان والأيدة. أما العرب فقد سموها الأيدع أي الصبغ الأحمر، كما أن البعض منهم قال إنها الخشي البقم والزعفران والأصمعي، ولكن في الغالب كان يطلق عليها دم الأخوين. ما هو دم الأخوين؟ الاسم العلمي لها هو دراكاينا واناباري، وهو عبارة عن صمغ يطلق عليه صمغ راتينجي، يتم استخراجه بطريقة خاصة من نبات يشبه البوص إلى حد ما، يبلغ ارتفاعه ما بين 8 إلى 10 أمتار تقريبا، يحتوي على أوراق طويلة وله أشواك طويلة إلى حد معين، ولونها أسود، والأشجار تحتوي على أزهار صغيرة ومغطاة بالحراشف السمراء اللامعة. أما المادة الصبغية التي تستخرج من هذه الشجرة فهي موجودة بشكل أساسي في قشر النبات وحراشيف الثمار، وتكون ملونة باللون الأحمر الداكن، ولا تتميز بأي رائحة أو حتى طعم. فوائد دم الأخوين وأهم استعمالاتها: هناك عدة فوائد تم معرفتها من الطب القديم والفراعنة، وكذلك ظهرت عدة استخدامات حديثة للغاية من دم الأخوين في الطب الحديث. إليكم أبرز فوائد دم الأخوين. تستطيع المادة الصبغية الموجودة في شجرة دم الأخوين أن تقوم بتعقيم الجروح وكذلك تهدئة الحروق والمساهمة في علاج التقرحات الجلدية، والسبب يرجع في ذلك إلى أنها تحتوي على مكونات تساعد على انقباض الأنسجة بشكل أسرع، وكذلك مواد تعمل على تطهير وتعقيم أي جرح. كذلك تم استخدام دم الأخوين من أجل شد اللثة المترهلة، نظرا لأنها تحتوي على مكونات قابضة، فهي تدخل في علاجات كثيرة وفي الأدوية الخاصة بشد ترهلات اللثة، والتي يمكن التخلي عنها تماما وتبديلها بمضمضة من مغلي دم الأخوين. تساعد على معالجة الإسهال الشديد والمزمن، وكذلك تعمل على تقوية الأنسجة الخاصة بالمعدة، وكذلك انقباض البطن، وذلك لأن دم الأخوين تحتوي على نسبة كبيرة من العفص. دم الأخوين من أنواع العلاج الرائعة للبواسير، حيث تم استخدامها في الطب القديم عن طريق عمل مادة منها كحقنة شرجية. قديما أثبتت دم الأخوين فعاليتها في علاج تقرح المعدة والنزيف الناتج عن أي جزء في الجهاز الهضمي، وكذلك تساعد في تخفيف الحموضة التي تكون من الآثار الجانبية لارتجاع المرء. حتى الآن يتم استخدام دم الأخوين في صناعة معجون الأسنان لشهرتها في عمل مركبات مضادة للالتهابات ومساهمتها في علاج بعض مشاكل اللثة لاحتوائها على مواد مطهرة وقابضة. ما هي أسطورة دم الأخوين؟ وما هو سبب تسميتها بهذا الاسم؟ الأسطورة التابعة لتسمية دم الأخوين هي أول جريمة قتل في تاريخ البشرية، عندما قتل قابيل أخاه هابيل. يقال أنه من نقطة الدم الأولى التي سالت من قابيل في الأرض نبتت شجرة دم الأخوين، لذلك معظم الأسماء التي أطلقت عليها تحتوي على كلمة دم، بالإضافة إلى أن المادة المستخلصة منها ذات قوام كثيف وأحمر داكن يشبه الدماء. والله تعالى أعلم. أضرار شجرة دم الأخوين ومحاذير استخدامها.
المرأة الحامل ممنوعة تماما من استخدامها بأي شكل كان، لأنها من الأعشاب التي تسببت في الإجهاض، حيث تحتوي على مكونات ومواد فعالة تعمل على زيادة عملية الانقباض في عضلات الرحم وتطرد الحمل خارجه. ممنوع كذلك على المرأة المرضعة لأنها قد تنزل في الحليب الخاص بالطفل وتتسبب له في العديد من المضاعفات، حيث أكد الأطباء بأنها ممنوعة تماما على الأطفال حتى سن 18. يفضل كذلك الابتعاد التام عن هذه النبتة في حالة الإصابة بأي مرض خاص بالجهاز التنفسي مثل الربو.